ماشي ومقاسات. تمام ب 50 جنيه. طب 75 جنيه 85 جنيه لا معانا 50 جنيه ده ب 60 جنيه ده الصوف ب 40 جنيه يا جماعه ده بادي كوم دي بيكا نص ليها ب 75 90 جنيه ده الغطس ب 85 يجي بولو نص ليها ب 70 جنيه 60 86 واي موديل الوانه متاحه كده يا جماعه تحفه ده يبقى ب 70 جنيه 85 جنيه تسلم كل ده ب 120 جنيه 80 جنيه يا جماعه كلها ب 90 جنيه 85 برضه 80 جنيه عايز تطريز يا جماعه الرسمه اللي عليه دي تطريز عينا عامل 80 جنيه تحفه ده 90 جنيه البرزاتش ده برضه بتاعه ب 60 70 تمام اه تطم مقاسات خاصه عامل معانا 100 جنيه ب 120 ب 75 جنيه اطفالي 80 جنيه ده ب 85 130 كل حاجه عامل 50 جنيه ده مبطن 80 جنيه شغل حلو قوي 50 جنيه ملتون مبطن 85 جنيه 70 جنيه مطرز وملتون 80 جنيه بالكابشور السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد النهارده عند سنتر الفيرود يا جماعه بدا لنا اسعار الشتوي من اول 40 جنيه عرض جامد جدا تابعوا الفيديو للنهايه ويا ريت ما حدش يطلع معاه سمسار دي اهم حاجه عشان تاخدوا بنفس اسعار الفيديو بحبكم في الله ويلا بينا نشوف عرضنا ازيك يا احمد ازيك يا باشا عامله ايه اول فيديو شتوي في المكان ان شاء الله ان شاء الله باذن الله شتوي حلو علينا وعليكم ربنا يجعله موسم حلو علينا وعليكم يا رب أمين يا هنبدا بايه معانا هنبدا اول حاجه ده هو ب 50 جنيه ده مقاس كبير يا جماعه ده مقاس كبير حلو قوي ده البيكا معلش اعذروا لنا احمد ناخد عليه سكرين الوان ولا ايه الوان يا باشا ومقاسات تمام ب 50 جنيه ب 50 جنيه بيكا يا جماعه كم تمام تسلم ايدك ب 50 اه ما حدش يطلع يا جماعه مع اي سمسار عشان تاخدوا بنفس اسعار الفيديو اطلعوا لوحدكم اي سمسار يقول لكم اطلع قول لا احنا عايزين تمام تمام واللي يطلع ما يطلعش مع سمسار يا جماعه تمام تمام لان السمسار بيعلي عليكم سعر القطعه تمام معانا برضو حاجه زي كده برضو البارزه البيكا عامله 50 افرد لنا من الكتف من فوق يا احمد ناخد سكرينات عليها بس دي بيكا اه دي بيكا بارزه لبره كده الوانها برضو كلها متاحه ودي عامله معانا 50 جنيه تمام تسلم ايدك الوان برضو يا احمد اه اي حاجه في منها الوان اي حاجه في منها الوان لان في اول الموسم بقى فهتلاقوا كل حاجه بالوان اللي هي نص الياء تمام 50 لا دي عامله 75 دي ب 75 جنيه دي بيكا نص الياء ب 75 الحوت بتاعها ب 50 اه تمام ام نص الياء ب 75 تمام افردها لنا يا احمد يعني دي بيكا عامله معانا 75 جنيه والراوند بتاعها ب 50 جنيه تمام بتاعها ب 50 تسلم ايديك الحوت بتاعها يا جماعه هي مقاساتها كلها تلبس ايه 85 90 لو انت طويل يعني حاجه زي كده برده ب 70 دي نص الياء بولو نص الياء بولو بكام؟ ب 70 جنيه دي بولو نص الياء ب 70 جنيه تمام اسعار كويسه في اول الموسم برده معانا برده ايه تاني ده برده باشا ب 70 ده مقلم كده يا جماعه تحفه ده يبقى ب 70 جنيه حلو جدا يلبس معانا اي مقاس وينفع معانا اندر شيرت تحت جاكيت او اي حاجه بص ما شاء الله ب 70 جنيه يلبس بيك سايز ب 70 حلو قوي يمشي اندر شيرت تحفه بالوانه كلها يا احمد في الوان ما الوانه مقاسات تمام البادي حلو قوي ب 70 جنيه ده عامل 80 بقى اللي جاي ده عامل 80 ده قطيفه صح ولا ده ايه؟ قطن بس بيتفرد اه ده قطن بيتفرد فيه لمعه قطيفه كده ده عامل 80 80 جنيه ده ب 80 جنيه يا جماعه بس مش مبطل للامانه يمشي معاكم خريفي قوي ب 80 جنيه تمام بصوا برده ده برده عامل 80 جنيه ده برده 80 جنيه عايز اقول لكم لو عايزين تلبسوه ده خريفي وممكن يمشي شتوي بس تحته اندر تحته بروفال او حاجه كده تمام وعامل معانا 80 تمام تسلم ايديك برضه 80 ده برضه خريفي برضه نقشة تانية وشكل 80. تاني 80 ده قطن كل ده بوريك ده دي قطن يا جماعة حلو قوي قوي كل ده معانا عامل 80 جنيه تحفة ده يلبس 2 اكس اكس لارج 2 اكس على حسب الطول برضه تمام بصوا معانا برضه حاجة زي كده دي التومي اه دي التومي جنيه. التومي ب 60 جنيه بس دي مقاسات اه تمام واكبر مقاس فيها كام؟ دي المقاس الكبير في لحد 4 اكس لحد 4 اكس بيعلى في السعر طبعا هوريهولك هنشوف برده معانا احنا قلنا الصغير بكام التومي الصغير بكام يا احمد التومي الصغير ب 60 ب 60 وال 4 اكس ال 4 اكس 75 ب 75 بص يا باشا بص التومي ده يا جماعه اه ده ما شاء الله اللهم بارك مقاس كبير ده التومي يا جماعه ال 4 اكس ب 75 جنيه 75 جنيه تمام والصغير بتاعه ب 60 تسلم ايدك تمام معانا برضو المقلم ده مقاس كبير صح؟ ده مقاس خاص بقى اه عشان عارفه ان ده بيبقى مقاسات خاصه عامل كام؟ 100 جنيه ده قطن يا باشا صافي دي قطن مقاسات خاصه عامل معانا 100 جنيه تمام الوان برضو متاحه الوان يا باشا ومبطن شتوي حلو قوي قوي تمام تسلم ايدك الوانه كلها هناك اهي يا جماعه دي كل الالوان تمام ده اولاد يا باشا عامل 75 جنيه سويت شيرت ده سويت شيرت ب 75
بصوا حلو قوي، افردوا لنا معلش من الكتف يا احمد كده وريهم. بصوا ده ب 75 جنيه اطفالي، مقاسات ولا ايه يا احمد؟ مقاسات يا باشا واشكال. لا في اشكال، ده بجيبه اشكال حلو قوي. كل ده ب 75 جنيه. 75 جنيه اي تيشرت من دول يا جماعه ب 75 جنيه. تمام. دوت اهو عامل 100. ده ب 100. ده اطفالي برضو، وده معانا ب 100 جنيه، وكله مبطن ومقاسات يعني. بصوا من جوه مقاساته مبطن. تمام ب 100 بس محمل وتقيل ما شاء الله. الوان برضو متاحه، اي حاجه في منها الوان يا باشا ومقاسات. تمام يعني ده اطفالي بس مقاسات برضو، عشان ما انا شفته مقاسات ومبطن من جوه يا جماعه برضو، والشغل ده تطريز. بصوا معانا برضو حاجات نازل عليها عرض زي كده، عامل كام؟ ده عامل 85 جنيه. ده ب 85. ده مبطن، ده مبطن من جوه يا جماعه، ده مكسر عامل زي القطيفه كده. استنى لنا ما خدتش سكرين يا احمد. ده مقاسات لحد كام؟ ولا ده مقاس واحد؟ مقاسات لحد اتنين؟ من اللارج لحد اتنين اكس. وعامل معانا خمسة وكام؟ 85. 85 جنيه. ده تبطين من جوه يا جماعة عامل زي القطيفة. في منها الوان. اللي هو المكستر ده. تمام، ألوان متاحة. أهو ألوان برضه يا باشا. كل درجات ألوان وهي. تمام. ده حاجة زي كده حوض، عامل 85 برضه. ده برضه ب 85 جنيه، تيشيرت شتوي ب 85 وكله مبطن زي كده. لا ده مبطن. حلو قوي يا احمد والله العظيم تحفه. ماشي معاك 85. لا طب تشينجو عامل زي القطيفه يا جماعه. ده ب 85 برضه يا باشا. بصوا كده معانا كلفن كلاين يا جماعه. عايز اوصل للناس برضه الحاجات دي عاليه. تمام. عشان تبع القناه اللي بيجي بنبيع له بسعر. دي برضه استنى لنا كده يا احمد، دي برضه هتبقى 85 جنيه برضه. ب 85 جنيه. تسلم ايديك، وكلها شغل جامد جدا حلو قوي. تسلم ايديك. تمام. معانا برضه حاجه زي كده. ده تبطين فرو كده من هنا. ده تبطين فرو حلو قوي. هو كله فرو ولا الكابتشو بس؟ لا الكابتشو بس يا جماعه، هو من جوه تبطين عادي. افرد لنا بقى يبان معانا يا احمد كده عشان ناخد السيب وسيب مفتوح عادي. بصوا كده، ده قلنا هيبقى ب 85 جنيه، شغل حلو قوي قوي مبطن. اسالوا على عرض ال 85 ده يا جماعه، بس ما تطلعوش مع سمسار بالله عليكم عشان تاخدوا في كميات. بصوا كل ده معانا يا جماعه على 85 جنيه. كل الشغل اللي في التور ده مش هيتم من مكانه لمده لحد ما يخلص. بس لحد ما يخلص على 85. كل ده ب 85 جنيه. تمام. في ايه تاني معانا يا احمد؟ اهو يا باشا 85 برضه. بصوا كده برضه مقاسات خاصه ب 85 جنيه، مبطن شتوي. بصوا ده معانا، ده 2 اكس بس كبير والله حلو قوي. تمام. 3 اكس يا باشا، يلبس 3 مرتاح يا جماعه ب 85 جنيه. حاجه زي كده برضه ب 85 جنيه. مقاسات خاصه برضه يا جماعه 85 جنيه بالكابتشو. مقاسات كبيره ده برضه. تمام 85. تمام. نكمل عرض ال 85. ده ب 85 يا باشا. ده برضه ب 85 جنيه، ده بقول يا جماعه تبطين برضه ميلتون ب 85. تمام برضو. كتابه من هنا. اسالوا على عرض ال 85. وكل شويه افكركم محدش يطلع مع سمسار يا جماعه. كل ده معانا ميلتون مبطن ب 85 جنيه. كل ده ب 85 جنيه. بص كده كل ده ب 85، واي موديل الوانه متاحه. اي حاجه. كل ده ب 85. الوان ومقاسات. الوان ومقاسات. الوان ومقاسات. تمام، هنكمل مع بعض بقيه العرض كده. في باخد ريسك على الشغل العالي. تمام. حاجه زي كده عامله 100 جنيه. ده ب 100 جنيه، ده الاكس لارج موجود منه لحد 2 اكس، ده عامل 100 جنيه. الطبعه دي بارزه لبره. ده ميديم لارج اكس لارج 2 اكس. ده لحد 2 اكس يا جماعه عامل 100 جنيه، الوان برده متاحه منه. اي حاجه في منها. كل حاجه في الوان اهي. تمام. في حاجه زي كده عامله 150 جنيه. زي ده برده. لان بقى ده الشغل اللي التمي. هو ايه؟ ده الشغل اتباع ب 250 جنيه. ده تطريز يا جماعه، الرسمه اللي عليه دي تطريز. بص يا استاذه. مبطن من جوه زي ما انتم شايفين، حلو قوي قوي، وده معانا يبقى ب 150 جنيه. تمام تسلم ايدك. اي حاجه في الوان برضه، كل حاجه بالوان. انا لسه اول موسم يا جماعه، فكل حاجه بالوان. حاجه زي كده عامل 160 جنيه. ده يبقى ب 160 جنيه، ده اللارج بتاعه يعني، في مقاسين اكبر في كمان. مقاسات. حلو قوي. وألوان. بص الوبره جوه ما شاء الله عليها، حلوه جدا دي. الشغل ده والشغل ده تطريز. الناس برضه تبقى عارفه ده بيتباع تحت في الشارع ب 200 و210 و220. تمام. الشغل العالي ده. ومحدش يطلع مع سمسار يا جماعه. الشغل العالي ب 85 جنيه ده الناس تحت بتبيعه ب 150 جنيه. تمام. برضه الناس يبقى فاهمه. تمام. في ايه تاني معانا؟ عندي بقى حاجات زي كده، ده شغل عالي. ده شغل عالي. ده ب 185، ده شغل متبطن. بس عايز اقول لك ده كبير. بص انا بقول لك شغل متبطن يا فندم. لا الكابش هو اللي مبطن كده معانا قماش، وهو من جوه برده مبطن عادي ميلتون يا جماعه، تطشين ميلتون. تطشين ميلتون حلو قوي، ده مقاسات كبيره يا احمد معانا، وقلنا بكام؟ 185. تمام افرده لنا بس ناخد سكرين عليه. بس اللي عارفه انا كاتب عليه. اهو بص دي بالوانه يا جماعه، بالوانه. كل حاجه افرد لنا كده الكتف. قلنا يبقى ب 185 جنيه. يلبس مقاسات كبيره. تمام. معانا برضو التيشيرت ده، حاجه كده مبطنه قمر، ده ب 120 لحد 2 اكس، وكله مبطن يا جماعه، كل شتوي مبطن. كل الشغل ده اللي هو الشغل العالي برضو، عادي كده النظره. بصوا كده يا جماعه ما شاء الله اللهم بارك، كل ده شغل جديد العالي، وكل موديل بالوانه، الشغل لسه جديد، فكل الموديلات موجود الوانها. تمام. كل ده ب 120 جنيه، في منه الوان. الوان برضو متاحه. حاجه بقى زي كده، ده سويت شيرت.
ده سويت شيرت. ده يعتبر ده جاكت زي الجاكت. ده جاكت عامل زي الجاكت بالظبط. بصي يا استاذه عشان انا برضه ايه الناس ده مبطن قطيف يا جماعه مكستر من جوه. الناس برضه تبقى عارفه. بصوا حلو قوي قوي ده التحفه ده. وعامل كام ده؟ 180 بس. ده ب 180 اديني ظهره يا احمد كده. بصوا جاكت تبطين قطيفه ب 180 جنيه. بصوا والله العظيم تحفه. عايز اقول لك ده جاكت مش سويت شيرت والله. مقاسات لحد 2 اكس. كل ده ب 180؟ ده اصغر مقاس. ده اصغر مقاس فيه. تمام مبطن من جوه قطيفه افتح لنا كده يا احمد بصوا طبشين قطيفه معانا عامل 180 جنيه تمام تسلم ايدك والوانه برده كلها متاحه يعني في درجات الوان منه كتير ده حاجات زي كده بقى عامل 170 جنيه ده الشغل اللي هو كم وكم كم وكم يا جماعه 170 جنيه بصوا كده معانا ده هيبقى ب 170 جنيه مطرز وملت مبطن وده الاثنين اكس اللي فيه برده وكله طبشين الوبر السنه دي عاليه قوي عن كل سنه في منه برده اللون ده برده عشان الناس اللي فاهمه اللون ده في الوان يا جماعه في الوان مش اللون ده وده بس لا في الوان ثانيه كتير في حاجات زي كده بقى عامله ده 150 ده شغل تبطين مبطن من جوه ده مبطن برده بصوا ده معانا يبقى ب 150 جنيه 150 الشغل جنيه. اللي فيه ده كله تطريز يا جماعه الشغل ده يا باشا بيتباع تحت ب 180 و 190 جنيه مبطن اهو زي ما انتم شايفين على الفرشات وتومي دي مطرزه وتومي ده مطرز برده حاجه زي كده معانا سويت شيرت برده هيفكول كده عامل كام؟ ده عامل 170 يا باشا ده ب 170 تمام قطان ب 170 كله مبطن من جوه زي ما انتم شايفين كده كله طبطين ده اللارج بتاعه افرد لنا كده احمد معلش لا المقاس مرتاح يعني في مقاسين اكبر من ده كمان بص يا باشا بيتمط وبيلبس برده ايه تمام اللارج بتاعه لبس اكس لارج قلنا ب 170 يا جماعه 170 جنيه تمام معانا حاجات عاليه ثانيه برده بقى حاجات زي كده بقى ده شغل عالي اهو مقاسات ولا ايه؟ مقاسات يا باشا ده مقاسات خاصة مقاسات خاصة عامل كام ده؟ ده عامل 220 220 لحد كام اكس؟ مقاسات ده بيبدأ من 3 اكس ل 5 اكس ده لحد 5 اكس عامل معانا 220 جنيه 220 جنيه تمام تسلم مبطن برضه الناس بيفهموا كله مبطن من فوق كده انما من جوه يا جماعة ملتون تمام بألوانه برضه كده برضه عامل 220 مقاسات خاصة ولا عادية؟ مقاسات يا باشا لحد كام اكس؟ برضه من 3 ل 5 من 3 ل 5 عامل 220 جنيه من 3 ل 5 يا جماعه حلو قوي قوي وكله مبطن من جوه وينفع يتفتح يبقى جاكيت برضه بص التطشينه بتاعته حلو قوي عامل منه برضه اللي عليه شغل اللي عليه ده موديل ثاني برضه 220 برضه ده عامل 200 بس ده ب 200 لحد كام اكس؟ لا ده مقاسات ده لارج اكس 2 لارج 2 اكس يعني ده لحد 2 اكس انما الثاني لحد 5 ده لحد 2 اكس يا جماعه عامل 200 جنيه 200 تمام معانا شغل تاني جديد برضو والالوان الجديده لافندر يا جماعه طبطين عامل كام ده؟ ده عامل 150 150 جنيه ده مبطن يا جماعه ب 150 جنيه مقاساته برضو لحد 2 اكس ده اللارج بتاعه طبطينه حلو قوي يعني لسه فيه مقاسين اكبر كمان تمام حاجه زي كده برضو 150 بصوا الجمال ده ب 150 جنيه ملتون مبطن ده جديد برضو يا احمد وده اكس لارج يا جماعه يعني في مقاس اكبر من اللي انتوا شفتوه ده برضو في مقاس اكبر ده شغل قطن تمام قطن ميلتون يا جماعه مبطن عارفه الشغل ده عالي تمام محدش يطلع مع سمسار كل ما افتكر في الفيديو اقول لكم اطلعوا لوحدكم يا جماعه محدش يطلع مع سمسار حاجه زي كده برده ب 150 بصوا دي شغل من ورا كده ب 150 جنيه ميلتون مبطنه في مقاس اكبر برده ومقاس اصغر لان ده الوسط حاجه في منها مقاسات تمام وعلوان. تسلم ايدك بصوا كده معانا هتبقى بكام دي؟ دي ب 40 جنيه بس ب 40 جنيه كانوا بيفصلوا في ثمنها قبل التصفيات 47 ولا 40 ب 40 جنيه يا جماعه ده بادجي كوم شتوي يمشي تحت جواكت وحاجات زي كده ده عبد اخويا بيقول لي انا بيبيع ب 47 جمله قلت له لا احنا لازم نعمل تخفيض عشان خاطر برده تمام ده هيبقى ب 40 جنيه 40 جنيه تسلم ايديك بكل الوانها برده تمام بصوا معانا برده جينز في المكان بس انا عايز اقول لكم بصوا ما شاء الله اللهم بارك كل اشكال الجينز والجبردين والمقاسات الخاصه والعاديه هنا كل المقاسات عندي وكل الانواع حاجة. تمام هنبدا بيه معانا حاجه زي كده ب 120 جنيه 120 جنيه ده المقاسات العاديه مقاسات عاديه ده ب 120 بعد اذنك وانت اللي تقولي حلوه والله الخامات تحفه يا جماعه 120 عايزين تاخدوا باسعار الفيديو ما تطلعوش معاه اي سمسار يا جماعه 120 لا افرد لنا احمد كده ما شفناش انا عايز اوريكي كام حته طب ما نشوفها كده ما صورناش ولا خدناها بصوا كده ده هو اللي فيه يوزد ب 120 تمام ليكرا كمان تمام بصوا كده ب 120 اي حاجه تمام كل ده شغل ليكرا كل ده ليكرا 120 جنيه بصوا كل ده ب 120 جنيه كل ده ب 120 اشكال والوان يا جماعه ب 120 المقاسات دي اللي هي العاديه انا بوريك ابو 120 تمام عندي شغل اعلى من كده هوريهولك برضه بس بقول لك ده كل المقاسات العاديه كل ده في عندنا مقاسات خاصه برضه المقاسات ده من 30 لحد 40 لحد 40 كل اللي بنشوفه معاك تمام ده ب 120 تمام حاجات تانيه عاليه انا هوريها لك
تمام. ده برضه اللي عايز ده موجود، واللي عايز ده موجود، ده ب 120. ده برضه ب 120 عشان الناس تبقى عارفه، ده ب 120. كل ده ب 120 جنيه، اشكال والوان يا جماعه ب 120 جنيه. كل ده ب 120، محجر وساده ويزد وتقطيع وخربشه كله ب 120. ده ب 120 تمام، كل ده ب 120. عندي اعلى عشان الناس تبقى عارفه. تمام. عندي حاجات زي كده ب 130 جنيه. ده ب 130، بصوا ده يزد كده يا جماعه ب 130 جنيه. بصوا في يوزد بس كده ورا وقدام 130 مقاسات والوان، مقاسات والوان 130 جنيه. بصوا كده برده ده ب 130 جنيه. تمام 130 اهو. زي كده ب 130 خرابيش. بصوا المخربش ده برده ب 130 حاجه زي كده اهو. اه دي اشكال يا جماعه، كل ده ب 130. كل حاجه عندي بصوا كده، كل ده ب 130 جنيه زي ما انتم شايفين. اي بنطلون ب 130 130، كل ده ب 130 كله ب 130، محجر ويزد وخربشه كله ب 130. عندي بقى الجبردين اللي هو الباجي، جبردين باجي اللي هو المقاس الخاص. تمام، عامل كام ده برضه؟ 150 جنيه. ده ب 150 الباجي المقاس الخاص. الخاص ده اصغر مقاس فيه عشان الناس تبقى عارفه. اصغر مقاس في الخاص اهو، ده اصغر مقاس. تمام 150. اه وهوريك اكبر مقاس. تمام اهو. بص لحد كام عشان برضه ايه كل حاجه بال لحد 46 يا جماعه. اهو لحد 46 اهو، لحد 46 عامل كام؟ عامل 150 جنيه. ده ب 150 جنيه مقاس خاص، باجي مقاسات خاصه ب 150 جنيه. تمام. عندي برضه حاجات زي كده جينز اهو، ده ب 130 جنيه، ده مقاس عادي. ده مقاس عادي ب 130. تمام 130. عندي المقاس الخاص بتاعه وروني. عندنا الخاص بتاعه برضه. الخاص بتاعه اهو ب 150 جنيه. ب 150، ده الخاص بتاعه يا جماعه ب 150. عندي كذا موديل، مش موديل واحد. كذا موديل. ده ب 150 اهو. ده ب 150. عندي حاجات زي كده اهو. 160. ده ب 160 جنس. تمام. ده مقاس خاص. ده خاص يا جماعه 160. كل ده مقاسات خاصه. 160 جنيه. 160. اه 160. كل ده ب 160 جنيه. كل المقاس الخاص عندي بوريتك من بيبدا من 150 المقاس الخاص. تمام. بيبدا من 150. يعني عندنا جنس يا جماعه مقاسات عاديه ومقاسات خاصه وجبردين مقاس عادي ومقاس خاص، كل اشكال البناطيل هتلاقوها موجوده هنا. المقاس الخاص بكام؟ المقاس الخاص يا باشا عامل 130. 130. المقاس العادي ب 120 جنيه. تمام، والخاص 130. عندي خاص حاجات سعر يعني موديل اكبر من التاني. تمام. اقول لك برضه عشان الناس تبقى فاهمه. يعني عندنا اسعار في الخاص. اه يعني عندنا سعرين في الخاص. عندي خاص وعندي خاص تاني. تمام، اللي هو الخاص الاعلى، اللي هو الخاص المميز، اللي هو بيبقى اعلى من الخاص العادي. اللي هو ده ب 170 جنيه. تمام. وفي الجنس بتاعه برضه 170 جنيه. الجنس ب 170 جنيه مقاسات بيج سايز يا جماعه. لحد 60. تمام 60 اللي هو يلبس 120 كيلو. اه يلبس 120 كيلو. تمام. اه ده جنس ب 170 جنيه المقاس الخاص. تمام. عندي المقاس الخاص الجنس بيبدا من 150 جنيه. تسلم ايدك. العادي بيبدا من 120. تمام. بصوا معانا برضو. عندي ده برضو المقاس الخاص. تمام. 150 جنيه. ده ب 150 جنيه مقاسات خاصة. عندي الوان منه. تمام. الوانه كلها موجودة. انا بقول. تمام. عندي الابيض والاسود. الابيض والاسود. عندي تقطيع وعندي سادة. سعره كام الابيض والاسود؟ ب 130. 130. ده مش الابيض اللي في السوق عشان برضو الناس تبقى فاهمة كده معايا. تمام. ده مش الابيض اللي في السوق، الابيض اللي في السوق هتلاقيه اخف من ده. تمام ده ب 130. الورقه السوداء ده النضيف اهو. عندنا ب 130 جنيه. 130 ابيض والاسود بتاعه. ده البلد ب 200 جنيه. تمام عندنا احنا ب 130. 130 جنيه. الابيض والاسود يا جماعه كل ده ب 130. 130 ده التقطيع اهو يا جماعه وفي الاسادة. تمام. التقطيع والساده موجود. تمام. 130 جنيه. بصوا معانا برضو ده. عندي بقى بنطلون زي دوت. اللي هو الجنس في ميلتون. إيه؟ الجنس في ميلتون. اه عامل 120. 120 جنيه. تمام 120 جنيه. مقاسات ده اللي هي العاديه الشبابي. ده غطس ده. ده جنس في غطس يا جماعه. جنس في غطس من ورا 120. 120 جنيه. تمام موجود. مقاسات والوان. مقاسات والوان على 120. معانا برضو شراويل الخروج هنا كلها. بص بقى، بص يا استاذ، الشراويل دي كانت ب 120 جنيه. ودلوقتي. دلوقتي ب 90 جنيه. ب 90 جنيه بدل 120 ب 90. المقاسات لحد ايه؟ 2 اكس. لحد 2 اكس. تمام هتبقى 90. اعذرونا بس على الاصوات يا جماعه. 90 جنيه. تمام كل ده معانا ب 90 جنيه. الفرزاتش ده برضو بالوانه كل ده ب 90. عايزك برضو تعرفي الناس اللي ده كان ب 120 جنيه. تمام احنا صورنا قبل كده ب 120 وب 100 يا جماعه. دلوقتي بقى ب 90. جنيه. تمام ب 90 جنيه كل ده. بصوا تشكيله كبيره برضو شراويل. كل ده ب 90. كل ده معانا ب 90 جنيه. بصوا كده الشراويل دي كلها ب 90 جنيه. اه تمام. انا زي كده ب 90. بصوا كل ده ب 90. اه تسلم ايدك 90. اه
بصوا كده معانا، كل ده معانا ب 90 جنيه. بصوا اشكال كتير، كل ده معانا ب 90 جنيه. اتفضل بصوا كده معانا برضو الغطس يا جماعه ب 90، كل مقاساته لحد 2 اكس. تمام، يلبس لحد 2 اكس. تمام، عندنا القطن البيتي تمام ب 60 جنيه، من اول 60 جنيه. يعني اللي في ايدك ده ب 60، ب 60 جنيه. في عندي لاولادي ب 50 جنيه، في معانا لاولادي برضو ب 50 جنيه. تمام، عندنا الوان برضو، الوان متاحه، كل ده ب 50. بصوا كده كل ده معانا ب 50 جنيه. دول اللي هم الولاجي لحد المحيرات ب 50. عامل معاصي الخاص اهو، عامل كام الخاص؟ بكام؟ ب 85 جنيه المقاسات الخاص. عندي معاصي خاص ثاني ب 75. ب 75 تمام. في سعرين للمقاسات الخاص اهو، 75 و 85 اهو. ده ب 75 جنيه معاصي خاص برضه. بصوا ده خاص برضه عامل معانا 75 جنيه. تمام، 75 مقاسات خاص. 75 جنيه. تسلم ايدك. ده الغطس. عندي حاجة زي كده عاملة 90. ده ب 90 جنيه، ده الغطس يا جماعة عامل معانا 90 جنيه. تمام. معانا برضو الكولات بألوانها برضو يا أحمد. في لون ألوان ومقاسات. تمام، عامل كام ده برضو؟ ده ب 60 جنيه، ده الصوف. ده الصوف والعجينة ده عامل كام؟ ده عامل 85. بصوا ده العجينة يا جماعة أهو. 85 جنيه. ده ب 85 جنيه، ده العجينة ب 85، تمام. وده عامل كام ده؟ هترجع لنا بس شوية. بصوا ترجع لنا شوية يا أحمد وتجي وشه ليا كده. ده يبقى ب 85؟ 75. ده ب 75 جنيه، تمام، تسلم إيدك. ده اللي هو الديور يا جماعة، عجينة برضه ب 75، حلو قوي. تمام. ختامها مسك بقى، آخر حاجة معانا زي كده، ده هيكول برضه. ده برضه هيكول، عامل 75 جنيه. ده ب 75 جنيه. منه الأبيض والأسود. أبيض وأسود ب 75 جنيه، تعبتك يا أحمد. وشكرا جدا على الفيديو ده. احنا النهارده كنا عند الفيرود، اول فيديو شتوي في المكان يا جماعه. العنوان بالتفصيل هينزل لكم حالا، هسيب لكم كمان ارقام للتواصل طول عرض الفيديو. التليجرام للاسف مش شغال عشان ما حدش يسالني عليه، بس في التعليقات. بحبكم في الله، واشوفكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله. نيجي بقى للعنوان، انا بصور لكم من قلب عماره بزرعه، ده اقرب فيو اعرف اوريكم فيه الشارع والعلامات المميزه اللي توديكم لحد هناك. احنا واقفين دلوقتي في وش جراش العتبه على طول، قدامنا ده فتحه خير وحامل المسك، والشارع اللي في الوسط ده على طول بنخرج منه من محطه مترو العتبه. يعني هتركبوا من اي محطه مترو وتنزلوا محطه مترو العتبه، هتخرجوا من الشارع اللي جنب الجراش، وكمان جنبه من اليمه الثانيه، يعني هيبقى على يمينكم المسرح القومي اللي هعمل لكم عليه زوم زي ما انتم شايفين كده. ده المسرح القومي، اول ما هتخرجوا على طول من الشارع بتاع محطه المترو هتلاقوا المسرح القومي ده على يمينكم، والجراج هنا على شمالكم، ومعايا عندنا حامل المسك وفتحه خير. بصوا زي ما انتم شايفين كده، احنا العماره اللي في وشها على طول. ولو وقفتوا هنا وسالتوا كمان فين عماره بزرعه، هيقولوا لكم على طول، مشهوره جدا ومعروفه هناك. احنا النهارده بقى كنا عند مكتب الفيرود في عماره بزرعه. ما تنسونيش في اللايك، واشوفكم على خير في جوله جديده ان شاء الله.